ሰላም ቤተሰብ ነይሩ ገልኪሮስ ቻናለይ ሰላም እግዚአብሔር ምስኩላትኩም ይኹን እና ከመይ ኣለኹም ለይ ሓላላትይ ኣነ ደሓኒ እግዚአብሔር ይመስገን ከምዛነ ሰላም ዘለኹዎ ድማ ኣብ ዘለኹዎ ሰላም ክትኮኑ እናተመነኹ እና እንዛ ቪድዮ እዚኣ እስከታተልሞ ላይክ ጀምርዎ ናብ ኩሉ ኸፅሕ ድማ ሸር ብምግባር ምትዋዕኹም ኣይፈለየኒ ሰብስክራይብ ዘይገርኩም ከዓ ሰብስክራይብ ናገርኩም ቤተሰብ ኮኑ نلمانتي زي زمت خدمة مالتيو تخطاتالي زانتا راهيلاويت يوان اتبليا قدماي كفال حبيركم نيكس كما جرشا تخطاتالي قدماي كفال راهيلاويت يوان ليديا والعسران 3 عامت إيا ملكعا أزيا صبغتي فري انتا قمتا مأخليتي فينا تغري رئيسا دما كاب كسادا حالفو أحقا زورد ايو وطاس ليديا بدقاوي طبقا تراي زي كونا كديحا زي ودا لبنان تحتنا زلوا حلال قوليوان إيا ولدي ليديا نعات رأيهم ولدهم أدو لديا بدحرقو جن ولاد سلز أبيا كل جيزة نبق زاوير أملاك بتقولو تلمن نبرت أبو لديا دما نبعلت بيتو أجخي فتوتي كلنا يا أملاك تغاد سلزغانا تسفى أي تغرتي حدا معلتي كيف أنا أيو أبو خعا ألتنا ندو ليديا قالنا كنت شحتخاننا إيا النابل إيو زبراتات عانيرو ليديا كاب أول الدا حانتي سلازخانت أزيا حنقيقتي زدليتو زموال اللات صبو أصد رأيوم زلوا حدا معلتي جنا ليديا والعسر شعات عامت مسكونت أدئة زي تتبيتو بحادة قامكنا كم عالم بموت تفليت لديان أبوان دما حزن كبير وهم متنعنا عبيوم لديا ماماي سلمن تايدا يخيد ألخو زي قلو عندبت مثل الله بدحريخي برهان جزات الميكو سلامنتاي ماماي مش ألخو الكي برهان كي واخي يري أني تبلني يركي سلامنتاي دا أبايي كيراخي أباي رحيكي بابايي نافيقكي حما قالو مش قالو خلق إخا تبليونيركي حجر أنا بي أرحيكي إنا بلد أمري رانا بعت نزي سمعو أبو لديا وشتو مليسو تنكفو دمتي زي بلو نبعات النزارية نلديا قالو عوف أبلامو لدياي أحوفو ولادي أهوينا بخيات تفقفقات أبو لديا دما حزنو أوشتو غبيرو نقالو هثنانه نتغالسة أجخبا زوالي أجخي كله نايك زابير فقاد إيو كلاتنا نبرتي أكوننا زوالي كي تحمي نبعاتي أخلكي نسخي إخي زلخني نابلا بقهي بلا حزن ولاديت እኳ ከቢድ እንተኾነ ግን ከዓ
ዘጋጠሞም ኩሉ ድሕሪ ብዙሕ ኣዋርሕ ፍቓድ እግዚኣብሔር ምዃኑ ኣሚኖም ንሳን ኣቦዋን ብፍቕሪ እናነበሩ እንከለዉ ሊድያ ኣዝያ ንፍዕቲ ተማሃሪት እያ። ብሓዘን ምክንያት ግን ትምህርቲ ኣቋሪፃ ስለ ዝነበረት ሓደ መዓልቲ ኣብ ሳሎን ኮፍ ኢላ መጽሓፍ እናገለጸት ከዓ ኣቦኣ ድማ ኣብ ጥቓኣ ኮፍ ኢሉ ኣትኪሩ እናጠመተ ሊድያ ጓለይ ኢሉ ፀዋዓ እሞ ሊድያ ናኣቦኣ ቆላሕ ብምባል ድማ ኣቤት ባባ በለቶ። እንታይ ድየ ክብለኪ ደልየ እዛ ጓለይ ካልኣይ ክፋል ይቕፅል እና ርኢትኹምን ኣናፂኩምን ንስኹም ደሞ ኣይፈለየኒ ናውልኪ እየ ስናይ ንዓኹም እስካብ ካልኣይ ክፋል ሒዘልኩም መፅ ደሞ ስናይ ንዓኹም ቤተሰብ እና ባይ ባይ